للي ما بيعرف، لبنان بيتمتع ب night life scene كثير حلو. حبينا انا واصحابي ناخذكم على جولة سريعة على كيف بنقضي ليلة من ليالينا. لوين اول شيء؟ على منطقة مار مخايل بالعاصمة بيروت. يا وين بدنا نقعد؟ There are so many different choices. It's been a super busy night, our first stop. هلا مكفيين دغري على بيروت. So join us. كثير سقعة على فكرة. قد ما لبنان متعدد بالسهرات، طلبت من اصحابي السهرانين برا يبعثوا لي فيديوهات. Check them.